صباح الخير، السلام عليكم. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم اليوم فيديو جديد. طبعا اليوم شوفوا ايش جبت لكم طبقة ضيم. شوفوا هاي الطبقة جبتها، وهذا بنهن وياهن. شلون حلوات. طبعا شوفنا عندك الاخبار مال من الصبح لاني يسبحها. هي مال السبيع حاليا الساعة 8:30 مدري 9. هاي من الصبح تسبح مريضة، هاي مو طيرة. بس انا خليت لين الماي دافي، الماي الدافي يسبحن بيه. هاي الطبقة البارحة جبتها امس بالليل، عجبتني والله، وجبتها هي وبنها هذا حلوات شوية، عجبني وجبتهن. والله ذني ماخذن الوهس نايمات بالمي من الصبح. ذني امس جبتهن بالليل، هذن همين وياهن. هذا ما اعرف شو اسمه والله، مدري ابقى مدري علاج. وهاي بصفة دلعة، لا هي دلعة ما اعرف شنو، بس انا جبتهن ذن شوية بدي اطيرهن. وهي الطيور قويهن. ذاك الكمبك راح اعزله، خليه يزوج هذا الجو. ذاك شوفه، ذاك القافله خيه نفسه، راح اعزله عن نثيته، خليني يزوجن سوا. لاني يريد ان يبيضن. وصلنا معكم نهاية الفيديو شباب، اتمنى منكم لايك للفيديو، وانتظرونا في فيديو جديد. مع الف سلامة.